السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم جيتكم بواحد الوصفه رائعه نتاع الفرماج نتاع الدار، يعني بواحد الوصفه اللي رائعه اللي بنصف لتر نتاع الحليب كنخرجوا كيلو ديال الفرماج وكيجي رائع. انا جربته وقلت علاش ما نجربهاش معاكم. اذا تبعوا معايا وغادي تشوفوا الفرماج اللي غادي نحصلوا عليه. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, une nouvelle recette de fromage maison. Donc, avec un demi-litre de lait, un demi-litre de lait nous donnera l'équivalent de 1 kg de fromage. Alors, je vous montre les ingrédients étape par étape. Donc, j'ai besoin d'un demi-litre de lait que je vais mettre dans une casserole. كما راكم تشوفوا معايا نص لتر ديال الحليب اللي غادي نكبوه في الكاسرونه ديالي. Donc je prends un demi-litre à peu près. Enfin c'est un demi-litre. Voilà, là j'ai un demi-litre. Donc j'ai laissé l'autre moitié. Ensuite j'ai un verre de maïzena. عندي كاس نتاع النشا. حنا كنبغيو لها المايزينا هي هذه لا مايزينا سي بيان سا. Donc il me faut un verre de maïzena. غنديرها فوق داك الحليب. Donc par dessus le lait. Ensuite j'aurai besoin, moi j'ai pris un verre de fromage. انا درت كاس نتاع الفرماج. هذا الفرماج اللي مقطع على هذا الشكل هكا، ولكن تقدروا تغومبلاسيوه بار لا فاش كيري. لا فاش كيري تقدروا ديروا بين 3 ديال الحبات حتى ل5 نتاع لا فاش كيري. انا درت هذا الفرماج اللي هكا غابي كيعجب لي المذاق ديالو، ولكن الا بغيتو لا فاش كيري تقدروا ديروا لا فاش كيري بحال هذا. خصكم كاس، يعني اللي عبرتوا به المايزينا تعبروا به الفرماج. كاس نتاع الفرماج هذا اللي كنديروه في البيتزا وداكشي الفرماج غابي. Donc moi j'ai pris un verre de fromage râpé, mais vous pouvez remplacer par autre fromage. Vous pouvez prendre par exemple la vache qui rit entre 3 à 5 portions. Donc vous prenez, vous pouvez utiliser la vache qui rit entre 3 jusqu'à 5. Voilà, et ensuite je mets le fromage directement. Et ensuite j'ai une cuillère de sel. Voilà. Je vais bien mixer le tout parce que comme vous voyez, la farine, enfin la maïzena, bon elle a dû, il faut bien passer tout ça au mixeur. Donc je passe كاع هاد الشيء غادي ندوزو في الميكسور باش يتخلي مزيان. Vous pouvez le mettre au mixeur si vous le souhaitez. Moi j'ai pris le plongeur comme ça. Bien travailler le tout ensemble. Voilà, une fois que c'est bien mélangé, on va passer, on va le mettre sur le feu et voilà. Donc je vais mettre tout ça sur feu doux en remuant bien comme il faut. Donc غادي ندير هذا الشيء كلشي فوق الغاز وغادي نبقى نخلط باش ما تلصقليش ديك المايزينا ديالي ديك النشا مع الكاسرونه. خاص تخلطوا حتى تحصلوا على واحد الخليط اللي كيدقال كيولي بحال لا كريم باتيسيير. يعني تخلطوا سينو يتحرق لكم. Donc il faut bien mélanger afin d'avoir une sorte de pâte, enfin comme la crème pâtissière par exemple. Il faut qu'elle soit bien épaisse. Donc je vous montre au fur et à mesure le résultat. Voilà, je vais poser sur le feu et je reviens بإذن الله. كما راكم تشوفوا يعني كي بدا يعقد هكا ضفت له ديك المعلقه ديال الخل اللي كانت عندي وغادي نبقى نخلط حتى يعني تدخل في ديك النخل، يدخل في داك الخل كامل. فوالا غادي تحصلوا على هذا الشكل هكا وغادي نوري لكم من بعد كيفاش غادي ندير له. Voilà les filles, donc ma pâte a
à bien prix, donc il faut qu'elle soit épaisse comme pour la crème pâtissière. Et donc j'ai rajouté une cuillère de vinaigre. Et donc il faut bien mélanger pour que le vinaigre puisse rentrer, pour que la pâte puisse l'absorber complètement. Et je vous montre la suite Inch'Allah. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا هي كتحمو وحنا كنخدموها. خاصنا نخدموها باش يمشيو لها كاع دوك الكويرات ما يبقوش فيها. خاصها تخدم مزيان، يعني واخا فوتناها في داك درتها بداك الميكسور باش يمشيو لها كاع داك الكويرات نتاع النشا. دابا كي تكون هكا طيب غادي يبقاو يكونوا فيها شي كويرات، لكن نخدموها مزيان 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 باش يمشيو لها كاملين وتكون يعني راتبه ما يكونش فيها كاع الكويرات. كما راكم تشوفوا معايا صافي لابا ديالها ولات ليس. Donc comme je disais, en fait il faut bien, n'hésitez pas à bien travailler votre pâte, il faut qu'elle soit bien lisse pour avoir un bon fromage. Donc et puis ensuite par la suite, une fois qu'on a bien travaillé, je vais pouvoir la mettre directement dans le moule que vous voulez. Moi par exemple j'ai pris quelque chose de plus simple, j'ai repris juste la boîte du lait que j'ai ouvert comme ceci, et je vais pouvoir mettre mon mélange à l'intérieur. Je vais vous montrer une sorte de boîte que j'ai coupé donc le haut, et je vais mettre mon fromage. كما راكم تشوفوا معايا انا عندي غير لا بواط نتاع الحليب بالحاجه البسيطه، زعما ما بغيتش ندير في شي بواطه ولا هكا باش يعني نوري باش كل سيده تقدر دير غير يعني داك الحليب اللي ديك لا بواط اللي غديري بها الحليب هي اللي غتخليها تفتحيها بالفوق وتردي فيها الفرماج ديالك. خاص يبات ليله في الفريغو بالاحسن، يعني بالاحسن باش يشد راسو مزيان. خاصكم ديروها بحال انا درك راه الليل ونديرها غادي حتى للصباح ان شاء الله، وغادي نفتح عليها باش يعني باش نوري لكم الطبق النهائي. دونك كما قلت لكم غير هكا يعني عندي لي بواط، ولكن انا بغيت نوري لكم شي طريقه اللي سهله لاي سيده تقدر دير هذا الشيء في دارها. Comme vous voyez, moi j'ai pris juste la boîte du lait, donc que j'ai coupé en haut, et puis je vais pouvoir mettre mon fromage à l'intérieur, et puis je vais la mettre toute une nuit au frais, et demain et bidnillah je vous montre le résultat de ce fromage. Donc n'hésitez pas à tout mettre dedans. Donc ça fait, on aura une boîte bien pleine. غادي ندير كلشي هادشي لداخل، وغادي يعني نصاوبو باش يجي يعني ما يجيش شي خارج شي داخل، يجي على واحد الشكل كيف يعني نوريكم. نكبو داكشي كله هكا، واحد الكاسرونه ديال هنايا، وغادي نديروه هنا مزيان هكا. وهذا الفرماج راه جربته وزعما كيجي رائع. يعني هذا الشيء رخيص، كينقم لكم رخيص، وكتقدروا ديروه في كل حاجه، سورتو في رمضان بحال كنت نديرو بزاف، كنستعملوا بزاف في الفرماج دونك غادي سا غوفيان موان شير. دونك غادي نديرو هكا نمشيوه مزيان، خص يشد ما حد حامي هكا، ديروا في شي حاجه اللي غادي تشد لكم لا فورم تاع الفرماج ديالكم. ابخي غادي نغلفو انا بالبابي سولفيريزي ولا الومنيوم، وغادي نبيتو الليله كامله في الثلاجه حتى الغدا نوريكم ان شاء الله لو ريزولتا. تقدروا ديروا لو فيلم اليمونتير، ولكن انا غادي ندير شويه البابي سولفيريزي بحال هذا، نديروا البابي سولفيريزي تاع هكا، وغادي نزيدلو الالومنيوم بهذا الشكل هكا باش ما كنديرو في الثلاجه ما غاديش. غادي نديرو واحد لا بواط باغ اكزومبل، تشدو شي بواطه كيفاش هما دايره وتحطوها وديروا هكا. وانا درتو في هاد لابواط وغادي نوط عليه هكا باش يجي لا ميم فورم في كل، يعني يجي مساوي
كما نقولوا، يجي على هذا الشكل هكا، ونديرو في الثلاجه يبرد الليله كامله. Voilà, comme vous avez vu, donc j'ai fermé avec le papier sulfurisé et de l'aluminium, mais vous pouvez fermer juste avec le film alimentaire. Et ensuite j'ai pris une boîte en plastique comme ça, et donc j'ai mis mon fromage, afin d'avoir un fromage bien équilibré, bien droit. Voilà, prenez ce que vous voulez. Donc voilà, moi j'ai pris ça va nous donner une forme pour le fromage. Voilà, ça donne ça. Voilà, comme vous voyez, j'ai une forme pour mon fromage. Je vais le mettre au frais et demain, là, je vous montre le fromage, la découpe et le fromage. كما راكم تشوفوا معايا انا درتها في هاد لابواط، وغادي نديرها في الثلاجه تبرد ليله كامله، وغدا باذن الله نوري لكم كنقطع الفرماج ويعني لا تيكستور نتاع الفرماج كيفاش كتجي. فوالا، نتمنى تكونوا فهمتوا لي، ونقول لكم حتى الغدا باذن الله. وسمحوا لي البنات اللي ما يفهموش اللغه العربيه، فالدارجه حنا كنتكلموا الدارجه، كاين بزاف المصريات يسمحوا لي اللي كيقولوا لي تكلمي باللغه العربيه، وراه الفرنساويه ما نفهمولهاش كلشي، ولكن كاين عاود اللي ما يفهموش العربيه يبغوا الفرنساويه. دونك سمحوا لي، كندير داكشي اللي قدرت عليه، ويسمحوا لي كيقولوا لي واش ممكن تكلمي لنا باللغه العربيه باش نفهموا، ولكن عاود كاين اللي الا هضر كيفاش ما درتها، يعني ما كنبغي نهضر العربيه. حنا العربيه هي اللغه فالدارجه العربيه، وكاين والفرنساويه لهادوك اللي ما يفهموش العربيه. على داك الشيء اللي قلت لكم هذا الشيء، وسمحوا لي. المهم حتى الغداء باذن الله. البنات كما راكم تشوفوا معايا الفرماج ديالي وجد، درتو لكم هنا، درتو في واحد الطبسي هكا باش يبان لكم. حيدتو بالقابسه ديالو اللي كانت هي هذه، يعني فتحوها هاك وهاك وحتى تحيدوها، حيدوه بالفرماج، يعني فتحوها بالفوق وحليتو ودرتو هنا في الطبسي باش يبان لكم. كيجي على هذا الشكل، نقرب لكم باش تشوفوا، كيجي هكا، والحجم ديالو كيجي على هذا الشكل هكا. راه هنايا كيلو تاع الفرماج، ما شاء الله، كتجي الباكيه كامله عامره. انا ديجا راه كلاو به الدراري. كيجي على هذا الشكل، يعني ديروه في الليل وتخليوه الصباح يصبح لكم موجود. فوالا كما راكم تشوفوا. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها في ديوركم، راها سهله وبنينه، كتجي رائعه، ما غاديش تندموا عليها، كتجي رائعه. هذا الفرماج تاع الدار، يعني ديروه في اي حاجه بغيتو ديروه كيجي رائع.